أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في الدرس الثلاثون لتصميم هذه السيارة. سنقوم في هذا الدرس بتصميم الهيكل الداخلي للسيارة. وهذا الهيكل يكون هنا في هذه النقطة. أبدأ الآن أقوم بعمل سيلكت عليها ككل هكذا بهذا الشكل. بعدين أقوم بإلغاء سيلكشن على هي وهي كمان، ونضغط على هاي سيلكت هكذا. أبقي على هذول فقط كما ترون. أذهب الآن أقوم بإطفاء السيمتري لهذه الأشكال هكذا، وذلك بتسهيل العمل على هذه القطعة. أذهب الآن أقوم بإنشاء هذا الهيكل، وأقوم بإنشاء في اللافت. أنظر من اللافت هنا، وأقوم بعمل لاين يعبر عن المقطع العرضي لهذا الهيكل. اختار لاين، أقوم بإنشاء لاين هنا من هذه النقطة هكذا بهذا الشكل. إلى هذا الحد. أذهب بعد ذلك إلى الموديفاير، أقوم بالتعديل، أختار فيرتكس، أختار مجموعة الفيرتكس دول، أسحبهم بالموف لفوق شوي هكذا. اختار هذا الفيرتكس، أسحبه شوي لتحت، هذا كمان أسحبه شوي لتحت هكذا، هذا كمان أسحبه لفوق على هذا النحو. اختار هي أسحبها شوي على الجانب هكذا. بعدين اختار هذا الفيرتكس، أسحبه كمان، أقوم بالتعديل حتى أحصل على الشكل المطلوب. اختار هذا الفيرتكس كمان، أسحبه لهون، هذا كمان أسحبه هيك، وهذا كمان أسحبه لهون هكذا. أخذ هي أسحبها هيك بهذا الشكل. أخذ هي وأسحبها شوي لتحت هكذا، هي كمان أضعها لهون. اختار ريفاين، أقوم بإنشاء فيرتكس آخر وأعمل سيلكت عليه وأسحبها شوي لتحت هكذا. حصلت على هذا الشكل كما ترون. أذهب الآن إلى الرؤية من البرسبكتيف، هذا هو اللاين كما ترون هكذا. أذهب الآن لإعطاء الموديفاير الإكسترود بهذا الشكل، يطلع لنا هذا الناتج. أذهب أقوم بتحويله إلى convert to editable boolean. بعدين أقوم بعمل سيلكت على اثنين هذول، أقوم بتحويلهم إلى اللون الشفاف هكذا. بعدين أختار الهيكل واختار فيرتكس، أقوم بعمل سيلكت على مجموعة الفيرتكس هذول بالموف، أسحبهم هكذا دبل على حدود الباب على هذا النحو. وابدأ الآن وأقوم بالتعديل كل فيرتكس على حدة. أخذ هذه الفيرتكس، أسحبها شوي هكذا، أقوم بوضعها عند حدود الباب هكذا. نفس الشيء مع بقية الفيرتكس، هي أسحبها هيك، هي كمان بهذا الشكل. انظر من هنا كمان، اخذ هي، اتأكد، اسحبها الى السطح هكذا. اخذ هي كمان، اسحبها الى السطح هكذا. اختار الفيرتكس كويس، اختار الفيرتكس، اسحبها للداخل، اضع هذا الفيرتكس عند السطح. نفس الشيء هنا، هكذا. كمان هدول أعمل سيلكت عليهم، أسحبهم لورا هكذا على هذا النحو. وبهذا الشكل قمت بوضع الهيكل على حسب حدود القطعة الجانبية المحيطة به، وأخذت حيز كل شكل بهذا الشكل. أذهب الآن وأقوم بعمل سيلكت على
اثنين هدول، أقوم برجعهم كما كانوا. بعدين أقوم بعمل سيلكت هاي كمان وأضغط على هايد سيلكتر وأبقى على الهيكل فقط. أقوم بعمل سيلكت عليها وأبدأ الآن في التعديل. أذهب إلى اختيار ايج، أعمل سيلكت على هذا الايج وأضغط على لوب هكذا. بعدين أقوم بإلغاء سيلكشن هذول هكذا. في الموف أضغط شاف واسحاب، عملت هذه الحافة كما ترون. نفس الشيء اختار هذا الايج واضغط على لوب واعمل سيلكشن هذول هكذا. في الموف أضغط شاف واسحاب إلى هذا الحد. بعدين اختار فيرتكس، اختار 2 فيرتكس هذول واضغط على ويد. أقوم بتلحيم وبزيادة في الثريشولد. اوكي هكذا قمت بتلحيم هذه النقطة. أذهب الآن اختار ايج، أعمل سيلكت على هذا الايج واضغط على لوب، أعمل سيلكت على مجموع الايج هذول كما ترون. قبل ذلك أقوم بتغيير اللون إلى اللون الأسود، أعطيها ماتريال هكذا. هكذا أرى بشكل أفضل. أضغط على شنفر، أقوم بتصفير القيمة، أقوم بشنفرة إلى هذا الحد واضغط اوكي هكذا. قمت بعمل شنفرة على هذه النقطة. بعدين أذهب الآن أقوم باختيار سيلكت على مجموعة الايج هذول واضغط على كونكت. أقوم بعمل 3 سيجما هنا هكذا واضغط اوكي. بعدين أذهب أختار بوليجون وأعمل سيلكت على مجموعة البوليجون هذول هكذا. أضغط على ديليت، أقوم بفصلهم على هذا النحو. وأذهب أختار فيرتكس وأذهب إلى الطب من هنا هكذا. يظهر لنا شكل كما ترون. أقوم الآن بالتعديل، أختار مجموعة الفيرتكس هذول أسحبهم إلى هذا الحد هكذا. أختار هذول كمان وأسحبهم كمان هيك بهذا الشكل. أقوم بالتعديل على هذه الجهة هكذا. أخذ هذول كمان أسحبهم هيك بهذا الشكل. بعدين أختار هذه مجموعة الفيرتكس أسحبها لقدام شوي، هاي كمان أسحبها شوي لقدام نفس الشي هنا هكذا على هذا النحو. أختار هذول كمان أسحبهم إلى هذا الحد هكذا. أختار هذول أسحبهم من وراء إلى هذه النقطة. أختار هذول كمان وبسحبهم من وراء هيك وباستكمال هذول بهذا الشكل. بعدين أذهب أختار ايج، أختار هذا الايج واضغط على رينج هكذا. أضغط على كونكت، أقوم بعمل سيجما واحدة، أقوم بسحبه إلى هذا الحد واضغط اوكي. بعدين اختار فيرتكس، اختار مجموعة الفيرتكس هذول اسحبهم لقدام هكذا استكمال هذا الدوران هكذا على هذا النحو. بعدين اختار هذا الفيرتكس أقوم بسحبه لقدام هكذا. أعمل سيلكت على هذول، أعمل سيلكت عليهم، أقوم بسحبهم من وراء بهذا الشكل. أعمل سيلكشن هاي واسحب هذول هكذا متحصل على هذا الشكل كما ترون. اختار 2 هذول اسحبهم شوي لورا بهذا الشكل. أذهب الآن إلى البرسبكتيف وأنظر إلى الشكل هكذا كما ترون. تحصلنا على هذا الناتج. أذهب إلى هذه النقطة، أقوم بالتعديل على هذا الفيرتكس، أعمل سيلكت عليه وأسحبه هيك. هذا كمان أقوم بسحبه إلى هون هكذا. قمت بالتعديل على هذه النقطة على هذا النحو. أذهب الآن إلى هنا، أنظر من هنا هكذا. أقوم بعمل سيلكت على مجموعة الفيرتكس هذول هكذا. أقوم بعمل سيلكت عليهم على هذا النحو وأسحبهم شوي لفوق بهذا الشكل. أزيد شوي هكذا. بعدين أذهب الآن أختار هذا مجموعة من الفيرتكس، أقوم بسحبهم لفوق إلى هذا الحد. هذا كمان
أسحبها شوي هكذا على هذا النحو. اختار هذول كمان أسحبهم هيك شوي. هذا كمان أسحبه شوي بهذا الشكل. أتحصل على هذا الميلان. وأذهب الآن أختار مجموعة الفيرتكس هذول أسحبهم لفوق هكذا. هذا كمان أسحبه لفوق. هذا كمان شوي إلى هذا الحد. أقوم بزيادة شوي. أختار مجموعة الفيرتكس أزيد شوي في الميلان لفوق هكذا. هذا كمان على هذا النحو هذول بهذا الشكل. أتحصل على هذا الناتجة. أذهب الآن وأقوم بإعطاء موديفاير المسموت هكذا. نفس الشيء أقوم بإعطائها موديفاير السيمتري. أقوم بتفعيل الزادة وفليب فنتحصل على هذا الشكل كما ترون. انظروا معي تحصلنا على هذا الشكل هكذا. أذهب وأقوم باستكماله. أذهب باختيار إيج وأذهب إلى هذه النقطة. أختار هذا الإيج وأضغط على رينج وأضغط على كونكت. أقوم بعمل سيجمنت واحدة في الوسط هكذا. أضغط أوكي. بعدين أقوم بالموف بسحبه لفوق شوي على هذا النحو هكذا. تحصلنا على هذا الناتج كما ترون. أقوم الآن باستكماله. أنا بختار هذا الفيرتكس. من هنا أقوم بسحبه لقدام هكذا بموازاة الفيرتكس المقابل لها على هذا النحو. وأذهب الآن أختار إيج وأعمل سيلكت على هذا الإيج وأضغط على ضغط. أقوم بإلغاء السلكشن على مجموع الإيج هذول. وهذا السلكشن. أذهب إلى الطوب من هنا بالموف. أضغط شافت وسحابة أسحبها إلى هذا الحد بهذا الشكل. وبعدين أضغط شافت وسحابة هكذا. قمت بسحبه إلى هذه النقطة. أذهب إلى الرؤية من هنا هكذا كما ترون. تحصلنا على هذا الناتج. أقوم بسحبه إلى قدام شوي وأضغط على إكس لتعديل هذا السطح بهذا الشكل. بعدين أذهب واختار هذا الإيج وأضغط على ضغط. أقوم بتفعيل إيج هنا. أقوم بسحبه إلى فوق شوي إلى هذا الحد هكذا. بعدين أذهب واختار فيرتكس. أختار أداة كات. أقوم برسم خط هنا من هذه النقطة. أقوم برسم خط إلى هذا الحد هكذا بهذا الشكل. قمت برسم هذا الخط كما ترون. أذهب الآن أختار بوليجون وأعمل سيلكت على مجموع البوليجون هذول وأضغط على ديليت هكذا على هذا النحو. أختار فيرتكس. أختار مجموع الفيرتكس هذول وأضغط على ويلد. قمت بترحيم هذه النقطة هكذا. بعدين أذهب أختار إيج. أختار هذا الإيج وأضغط على لوب هكذا وأضغط على شنفر وبنعمل شنفرة إلى هذا الحد كما ترون بهذا الشكل كما ترون. أضغط أوكي هكذا. قم بالتعديل. اختار فيرتكس. اختار هذا الفيرتكس بالموف. أقوم بتعديل على هذا السطح هكذا. أقوم بتفعيل النان. أخذ الفيرتكس أسحبه شوي هكذا. أخذ الفيرتكس أسحبها شوي على الجانب هكذا على هذا النحو. هذا كمان أسحبها شوي هيك. هذا كمان أسحبها شوي هكذا. قوم بالتعديل على هذا السطح. أعمل سيلكت على مجموع الفيرتكس هذول أسحبهم هيك. أخذ هذا الفيرتكس كمان وأسحبه إلى هذا الحد. نأخذ هذا الفيرتكس أسحبها لفوق شوي هكذا.
أقوم بتعديل، أخذ هذا الفرتكس أسحبه شوية على الجانب، أخذ هذا الفرتكس أسحبه شوية تحته بهذا الشكل. بعدين أذهب أختار أداة كات وأقوم برسم خط هنا بهذا الشكل، أقوم باستكمال هنا على هذا النحو، أقوم باستكمال هذول، أقوم بتوصيلهم إلى هذا الحد هكذا. أقوم بعمل سليس على مجموع الفرتكس هذول، أقوم بسحبهم شوي إلى السطح هكذا بهذا الشكل. أقوم بأداة التارجت ويند، أقوم بضم هذا الفرتكس على هذا النحو هكذا. تحصلنا على هذا الناتج كما ترون. أنا بختار هذا الفرتكس أسحبه شوي على الجانب هكذا، أخذ هاي أسحبها شوي بهذا الشكل، هذا كمان أسحبها شوي على الجانب هكذا. قمت بتعديل على هذا السطح، أخذ هاي كمان هكذا، أقوم بتعديل. أذهب الآن أختار هذا الفرتكس، أقوم بتفعيل فيس، أقوم بسحبه إلى هنا هكذا. أختار هذا الفرتكس وهذا الفرتكس، أسحبه من فوق إلى هذا الحد هكذا على هذا النحو. أختار هذا الفرتكس، أقوم بتفعيل شنفر، أقوم بالزيادة إلى هذا الحد وأضغط به. بعدين أذهب أختار أداة كات، أقوم برسم خط هنا، أقوم برسم هذا الفرتكس، نفس الشيء هنا أقوم برسم هذا الفرتكس على هذا النحو. أقوم باستكمال هنا هكذا. بعدين أذهب لأداة التارجت ويند، أقوم باستكمال هذا الخط على هذا النحو. أذهب أختار إيج، أعمل سيلكت على هذا الإيج وأضغط على ريموف هكذا بهذا الشكل. أذهب أختار فيرتكس، أقوم بتعديل هنا على هذه النقطة، أختار هذا الفيرتكس، أقوم بتفعيل النان، أقوم بسحبه إلى قدام هكذا بهذا الشكل. أختار هذا الفيرتكس، نفس الشيء أقوم بسحبه هكذا بهذا الشكل. أختار هذا الفيرتكس كمان، أسحبه هيك، هذا كمان بهذا الشكل، وهذا كمان نفس الشيء، هذا كمان. وتحصل على هذا الميلان كما ترون. أذهب وأختار إيج وأعمل سيلكت على هذا الإيج، أعمل سيلكت على مجموع الإيج هذول هكذا. بعدين بالموف أضغط على شرط إسحاب إلى هذا الحد، اختار سكيل، قم بالتعديل على هذا السيجمنت هكذا، اختار موف، قم بتصفير القيمة في الإكس على هذا النحو. أذهب إلى هذه النقطة، اختار فيرتكس، اختار 2 فيرتكس هذول واضغط على ويد، أقوم بترحيمها بهذا الشكل. بعدين أذهب اختار 2 فيرتكس هذول أسحبهم على أساس الفيس لفوق هكذا إلى هذا الحد كما ترون. بعدين أذهب إلى هنا، أقوم بالتعديل على هذه النقطة، أذهب اختار إيج، أعمل سيلكت على هذا الإيج وهذا الإيج وهذا الإيج واضغط على ريموف هكذا. بعدين اختار فيرتكس بأداة الكات، أقوم بوصل هذا الفيرتكس هكذا إلى هذه النقطة هكذا، وهذا الفيرتكس أقوم بوصله هكذا بهذا الشكل. أذهب اختار هذا الفيرتكس واضغط على ريموف هكذا. قمت بالتعديل على هذه النقطة بهذا الشكل. أذهب الآن أختار 2 فيرتكس هذول أولا، أقوم بسحبهم على الجانب هكذا بهذا الشكل.
بعدين أذهب أختار أداة سكارتر، أقوم بوصله هكذا على هذا النحو إلى هذا الحد، وأذهب أقوم بتعديله. أختار هذا الفيرتكس وهذا الفيرتكس أسحبه شوي للداخل هكذا. بعدين أذهب أختار إيدج، أقوم بعمل سيلكت على مجموعة الإيدج هذولا وأضغط على كونكت بهذا الشكل. بعدين أختار هذا الإيدج وأضغط على لوب هكذا. أذهب إلى الرؤية من الطوق هنا، أقوم بسحبه، أقوم بتفعيل النار، أقوم بسحبه إلى هذا الحد بهذا الشكل. بعدين أختار فيرتكس وأعمل سيلكت على مجموع الفيرتكس هذولا، أسحبه من الداخل هكذا بهذا الشكل. أختار هذا الفيرتكس أسحبه لوراء هيك، هذا الفيرتكس أسحبه لهون هكذا. أختار مجموع الفيرتكس هذولا، أقوم بتفعيل إيدج وأسحبه من قدام هكذا على هذا النحو. أختار هذا الفيرتكس أسحبه شوي لو الداخل هكذا بهذا الشكل كما هو موجود في الصورة، أو أسحبه شوي هيك. أتأكد من الشكل هكذا. أختار 2 فيرتكس هذول، أقوم بتفعيل فيس، أسحبه من فوق على حسب الصورة الموجودة بالأسفل على هذا النحو. أتأكد من الشكل. أختار هذا الفيرتكس، أختار مجموعة الفيرتكس، أعمل سيلكت عليهم. أولا أعمل سيلكت على مجموعة الفيرتكس هذول وانظر إلى الشكل، أسحبهم شوي هكذا على هذا النحو هكذا. بعدين أذهب واختار الفيرتكس هذول، أسحبهم شوي على أساس النار، أسحبهم شوي قدام هكذا. وأذهب الآن واختار إيدج، أعمل سيلكت على مجموع الإيدج هذول كما ترون، بهم أضغط شافت أسحابه لقدام هكذا. بعدين أذهب أقوم بالضغط على الإكس لتعديل السطح بهذا الشكل كما ترون. أقوم باستكمال بناء الطوق، أقوم بسحبهم إلى هذه النقطة هكذا. أختار فيرتكس، أختار مجموعة الفيرتكس هذول، أسحبهم من الداخل هكذا. بعدين أختار إيدج مرة أخرى وأضغط شافت أسحاب مرة أخرى إلى هذه النقطة هكذا كما ترون. بعدين أذهب الآن إلى البرسبكتيف وأنظر إلى الناتج، هذا هو الناتج تحصلنا عليها. أذهب إلى اختيار بوليغون وأعمل سيلكت عليهم هكذا وأضغط على ديتاش إليمنت، أوكي هكذا قمت بفصلهم، وأضغط على هايد سيلكت على هذا النحو. أذهب الآن واختار وأعمل سيلكت على مجموع قبل ذلك، اختار هذا الإيدج واضغط على ريموف، أقوم بإلغائها على هذا النحو. أذهب اختار بوليغون وأعمل سيلكت على مجموع البوليغون هذولا هكذا واضغط على اكسترود تصفير القيمة، أعمل اكسترود للداخل هكذا على هذا النحو ولا توقي بهذا الشكل. بعدين أقوم بعمل سيلكت على مجموع البوليغون هذولا هكذا واضغط على ديليت، أقوم بفصلهم هكذا على هذا النحو. أختار فيرتكس، أقوم بعمل سيلكت على مجموعة الفيرتكس هذولا بهذا الشكل، أعمل سيلكشن هاي، أقوم بسحبهم لتحت بهذا الشكل هكذا كما ترون. اختار 2 فيرتكس هذول أقوم بسحبهم كمان لتحت هكذا، أقوم بتعديل هذا السطح. اختار 2 هذول هكذا، أقوم بسحبهم لتحت هكذا على هذا النحو بهذا الشكل، تحصل على هذا الناتج. أذهب الآن واختار إيدج، أقوم بعمل سيلكت على هذا الإيدج وهذه مجموعة من الإيدج هكذا. بعدين أضغط على شافت أسحاب الداخل هكذا، اختار الإيدج هذولا بهذا الشكل وبالسلكشن هي. بعدين
الموف، أضغط شيفت اسحابه هكذا على هذا النحو. اختار فيرتكس، اختار 2 فيرتكس هذولا اسحبهم لقدام هيك. بعدين بأداة قط تارجت ويلد قوم بضم هذا الفيرتكس هكذا. نفس الشي هنا، اختار 2 فيرتكس هذولا هكذا واضغط على ويلد زيادة في التشود. اوكي، اقوم بالتعديل، اسحبها هيك شوي هكذا بنتحصل على هذا الناتج. اسحبها شوي لورا بهذا الشكل. اذهب الان واختار ايج، اعمل سلكت على هذا الايج، هذا الايج واضغط على نقطة على هذا النحو. اضغط على شنفر، اقوم بعمل شنفرة تصفير القيمة، اقوم بعمل شنفرة هكذا، ازيد شوي واضغط اوكي بهذا الشكل. بعدين اذهب واختار بوليغون، بعد بوليغون هذولا هكذا واضغط على ديتاش إليمنت اوكي. بعدين اذهب واختار ايج، اعمل سيلكت على هذا الايج واضغط على اللوب، واقوم بعمل شنفرة هنا اوكي. نتحصل على هذا الناتج كما ترون. انظروا معي مع تفعيل ظهور السموث هكذا تحصلنا على هذا السطح بهذا الشكل. أذهب الآن أقوم باستكماله واختار الإيج، أقوم بعمل سيلكت للإيج هنا هكذا واضغط على اللوب هكذا. قمت بعمل سيلكت على مجموع الإيج هذولا. بعدين أضغط على اكسترود، أقوم بتصفير القيم، أقوم بعمل اكسترود إلى هذا الحد، سحب للداخل بهذا الشكل. أقوم بالتقليل هنا هكذا بهذا الشكل على هذا النحو. أقوم بالتقليل شوي بعدين أضغط اوكي هكذا كما ترون. أذهب وأضغط على سبلايت، أقوم بفصل القطعة هكذا. أذهب الآن وأنظر إلى الناتج هكذا كما ترون. يطلع لنا هذا الشكل، انظروا معي على هذا النحو. أذهب الآن أقوم باستكمال، أذهب أختار ايج مرة أخرى، اختار هذا الايج واضغط على اللوب، هذا الايج وهذا الايج واضغط على اللوب هكذا. قمت بعمل سيلكت على مجموع الايج هذولا. بعدين اضغط على اكسترود مرة اخرى على هذا النحو. اقوم بزيادة شوي هنا هكذا واضغط اوكي. بعدين اضغط على سبلايت هكذا. انظر الى الناتج الان هكذا كما ترون. يطلع لنا هذا الناتج. قوم بالتعديل شوي، أنا بختار الفيرتكس، أقوم بعمل سيلكت على مجموع الفيرتكس هذول، أسحبها شوي على الجانب هكذا هكذا هذا النوع. أختار هذا الفيرتكس كمان، أسحبها شوي هكذا، هذا أسحبها شوي للداخل، هذا كمان أقوم بسحبه للداخل هكذا، هذا كمان أسحبها شوي بهذا الشكل. ناخذ هدول مع بعض، أسحبهم شوي لتحت، انظر من هنا، أسحبهم شوي لتحت هكذا بهذا الشكل. ناخذ هذا الفيرتكس كمان، نفس الشيء أقوم بسحبه إلى هذه النقطة هكذا، أقوم بالتعديل على هذه النقطة. أذهب الآن وأنظر إلى السموث، انظروا معي، تحصلنا على هذا الناتج هكذا أفضل من السابق كما ترون. أذهب الآن واختار ايج، أقوم بعمل سيلكت على هذا الايج واضغط على لوب هكذا. بعدين أضغط على شنفر، أقوم بعمل شنفرات تقليل شوي
واضغط اوكي هكذا على هذا النحو. بعدين اختار هذا الايدج وهذا الايدج وهذا الايدج، واضغط على سلكت على مجموع الايدج هذولا. بعدين اضغط على شنفر، اقوم بعمل شنفرة الى هذا الحد، تقليل شوي هكذا، واضغط اوكي. نتحصل على هذا الناتج كما ترون. اختار هذا الايدج كمان، واضغط على لوب، واضغط على شنفر، قم بتكبير في عملية الشنفرة هنا إلى هذا الحد، واضغط اوكي. انظروا إلى الناتج الآن كما ترون، تحصلنا على هذا الشكل. هذا هو الناتج الذي تحصلنا عليه هنا بهذا الشكل، ولا يحتاج إلى شوية تعديل. أنا بختار فيرتكس، اختار هذا الفيرتكس أسحبه شوي لورا هكذا، اختار هذا الفيرتكس أسحبه شوي لورا كمان بهذا الشكل. هكذا تحصلنا على هذا الناتج. أذهب وأقوم بعملية تعديل، أختار فيرتكس، أذهب إلى هذه النقطة هنا هكذا، يوجد 2 فيرتكس هنا، أعمل سيلكت عليهم واضغط على ويلد، أقوم بتلحيمهم على هذا النحو بهذا الشكل. انظر إلى الناتج الآن في المسموث، تأكد من الجانب هنا أنه لا يوجد أي مشكلة بهذا الشكل. حصلنا على هذا الناتج. أذهب الآن واضغط على بوليغون، واضغط على انهايد ار، أقوم بإرجاع القطعة الأخرى، ها هي. أقوم الآن بالتعديل عليها، اختار element وأعمل select عليها، واضغط على hide and select، وابدأ الآن في التعديل. أنا بختار بوليغون، أقوم بعمل select للبوليغون هذول هكذا بهذا الشكل، واضغط على extrude، أقوم بتصفير القيمة، أقوم بعمل extrude لفوق إلى هذا الحد، واضغط اوكي. بعدين أنا بختار الفيرتكس، اختار مجموعة الفيرتكس هذول، أقوم بسحبهم لقدام هكذا بهذا الشكل. بعدين أذهب بختار مجموعة الفيرتكس هذول، أسحبهم لتحت هكذا على هذا النحو. اختار هذول كمان، أسحبهم شوية تحت بهذا الشكل. بعدين أذهب بختار بوليغون، أعمل سيلكت على مجموعة البوليغون هذول، واضغط على ديليت على هذا النحو هكذا، تحصلنا على هذا الناتج. أذهب بختار ايدج وأعمل سيلكت على مجموعة الايدج هذول هكذا، واضغط على شافة اسحاب إلى هذا الحد. بعدين أذهب بختار فيرتكس، واختار أداة كات، أقوم برسم فيرتكس هكذا. بعدين أقوم بعمل سيلكت على هذول، واضغط على ويلد هكذا، قمت بتلحيمهم، أسحبهم شوية قدام بهذا الشكل. بعدين أذهب بأداة الكات مرة أخرى، أقوم برسم هذا الإيدج. بعدين أذهب بختار إيدج، أختار هذا الإيدج واضغط على ريموف هكذا، قمت بإعادة توزيع هذا السيجمنت كما ترون. أذهب الآن بختار هذا الإيدج، واضغط على لوب، واضغط على شنفر، أقوم بتقليله، تصفير القيمة وعمل شنفرة إلى هذا الحد، واضغط أوكي بهذا الشكل كما ترون. أذهب بختار هذه المجموعة من الإيدج وهذه المجموعة من الإيدج، واضغط على كونكت اوكي هكذا بهذا الشكل. بعدين أنا بختار فيرتكس، وبعمل سيلكت على مجموع الفيرتكس هذول، اسحبهم شوي، وبتفعيل ايج اسحبهم شوي لتحت إلى هذا الحد. اختار هذول اسحبهم إلى تحت هكذا، هذول كمان اسحبهم هيك بهذا الشكل كما ترون. أذهب الآن اختار ايج
وأعمل سيلكت على هذا الإيدج وأضغط على توب هكذا بهذا الشكل. بعدين أضغط على شنفر إلى هذا الحد، أقوم بإعطائها سيجمنت في الوسط على هذا النحو هكذا. بعدين أضغط على أوكي هكذا واختار هذا الإيدج وأضغط على لوب هكذا بهذا الشكل. بعدين أضغط على اكسترود على هذا النحو، أتأكد وأعمل اكسترود هكذا. أضغط أوكي وأضغط على سبلايت، أنظر إلى الناتجة هكذا. كما ترون تحصلنا على هذا الناتج هنا بهذا الشكل. أذهب لاستكمال، أنا بختار إيدج، قوم بعمل سيلكت على هذا الإيدج موجود هنا واضغط على لوب هكذا واضغط على اكسترود هكذا اوكي. بعدين اضغط على سبلايت هكذا. انظر الى الناتج الان بهذا الشكل. تحصلنا على هذا الناتج كما ترون هكذا. أذهب الآن لاستكمال على هذه. أنا بختار إيدج اختار هذا الإيدج موجود هنا واضغط على لوب هذا الإيدج كمان واضغط على لوب هكذا. قمت بعمل سيلكت على مجموع الإيدج هذول. بعدين أضغط على اكسترود على هذا النحو، قم بزيادة في هي إلى هذا الحد واضغط اوكي. بعدين أضغط على سبلايت، أذهب أختار فيرتكس، قم بتفعيل النون، أذهب إلى هنا، أذهب أختار هذا الفيرتكس وبسحبه إلى تحت هكذا. نفس الشيء هنا أختار هذا الفيرتكس وأسحبها إلى تحت بهذا الشكل على هذه النقطة، أسحبه هكذا. نفس الشيء أذهب إلى هنا، قم بتعديل هذه النقطة، قم بعمل سيلكت وعلى هذه المجموعة من الفيرتكس هكذا أسحبها لتحت على هذا النحو على الجانب هكذا بهذا الشكل. نفس الشيء اختار مجموعة الفيرتكس هذولا أسحبهم كمان هيك لفوق شوي هكذا بهذا الشكل. قمت بالتعديل على هذه النقطة، اختار element أعمل select عليهم هكذا مقطوعين هكذا على هذا النحو. بعدين أذهب أختار edge أعمل select على مجموع الإيدج هذول وهذا المجموع من الإيدج وأضغط على رينج وأضغط على connect 2 سيجمنت هكذا. أقوم بسحبهم الجانب إلى هذا الحد هكذا اوكي. بعدين أقوم بإلغاء السيجمنت هذول واضغط على كنترول ريموف. انظر إلى الناتج الآن هكذا. كما ترون تحصلنا على هذا الناتج بهذا الشكل. أذهب الآن أختار بوليجون واضغط على Hide All وهكذا نكون انتهينا من هذه القطعة كما ترون. انظروا معي تحصلنا على هذا الناتج بهذا الشكل. أذهب الآن واضغط على Hide All برؤية القطعة مع بقية الأشكال الأخرى كما ترون هكذا. أتأكد هنا على القطعة مضبوطة في مكانها هنا كمان بهذا الشكل هكذا. نختار هذه القطعة ونقوم بإعادة السيمتري هكذا. اختار هي كمان إعادة السيمتري هكذا. نفس الشيء بالنسبة لزجاج السيارة إعادة السيمتري وتأكد أن القطعة مضبوطة في مكانها هكذا. أتأكد من هنا أيضا من جهة الزجاج السيارة أتأكد أنها في مكانها بالضبط هكذا على هذا النحو. هنا كمان
الشكل. نحتاج إلى تظبيط شوي هنا. أذهب إلى هذه النقطة أقترب شوي، أعمل سلكت عليها، أذهب أختار فيرتكس، قوم نعمل سلكت على مجموع الفيرتكس هنا هكذا، نسحبهم لفوق شوي بهذا الشكل، وبالسلكشن هاي نسحبهم هاي شوي لفوق، وبالسلكشن هدول واسحب هاي هكذا بهذا الشكل. وأجري تعديل على هذه النقطة. وهكذا نكون انتهينا من درسنا لهذا اليوم، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء في درس آخر إن شاء الله. السلام عليكم.